يا مظلوم ما غسلوه ما غسلوه وما لفوه في كفن يوم الطفوف ولا مدوا عليه رداية عار تجول عليه الخيل عادية حاكت له الريح ما في ميزرين ورداء ريضوا بين نواريب علي ونجهزه واتركون النوح يما والشعور مجززة ما يصير نشيل ما ننصب لبوسك نعزة قوم يسكن نواري جثة حسين الشهيد لا يشيل الضعن عنه ويضل عاري على الصعيد يا رباب بعجل قوم يزيح عن جسم الحديد سجي ابن ام عدل كن على وجهه طيحته التفتت الذاك العليل مغلل وتهمل العين نادت انسف هالسلاسل عنك وخلها الونين قوم يا ابني بعجل من قبل السفر جهز حسين انا صب دموع عيني وانت قلب جثته قال عم الوقت ضيق والضعن عزم شيل والحرم ما تدفن الموت وانا قاد ثقيل نحل عظامي ركوبي على الجمل وانا علي والاقياد اللي بهضت جسمي عم وهدته قالت عجل لا تقول عني سافر وما ودعاني شالوا خواتي وللقبر ما شيعوني هالسفر يا ابن امي صعب والحادي اصعب الحرمة ما تقدر لو خفق هالسوط تنحاب واما الذي تنخع للكرار تنساب والدرب شبله بلا رايح ولا جا همت لتقضي من توديعه وطرا وقد ابى صوت شمر ان تودعه الى روحه رحم الله من قرأ الفاتحة.